إنك قاضي الحاجات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. اللهم هؤلاء مصجون بين أيدينا عبادك وابناء عبادك، نزلوا بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا، وأنت عالم بهم منا. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فاغفر لهم واخلف بين أهليهم. اللهم عرف بينهم وبين محمد وآل محمد، وارزقهم شفاعة محمد وآل محمد، وارزقهم شفاعة الحسين يوم الورود. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. فوضي يا خيام عليا نزار، فلقد قوض العماد الرفيع، واملأ العين يا أمية نوما، فحسين على الصعيد صريع. نايم خي شلون نوم، نايم خي شلون نوم، حر الشمس غير رسومه، وقبل جت سلبة وهدومه. أنا يا ريت يومي قبل يوم، ثلاث ونات